സ്വലാത്തുല്ലാഹ് സലാമുല്ലാഹ് അലാ ത്വാഹ റസൂലില്ലാഹ് സ്വലാത്തുല്ലാഹ് സലാമുല്ലാഹ് അലാ യാസീൻ ഹബീബില്ലാഹ് ബദൽതു ബിഖൗലി ബിസ്മില്ലാഹ് أحمدل ثانيا لله أصلي مع سلام الله على الآل رسول الله وكل الآل أهل عبا وودهم شفا جلبا وأصحاب النبي نجبا وطواع لأمر الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله توسلت بخير ملا وخمس زكية كملا وآل صحبه الفضلاء وكل ناصر لله وأهل البدر والشهداء وتابعهم نجوم هدى وتبع تابعي أبدا وكل مجاهد في الله وشيخي قطب رباني وعبد القادر الداني بقربته لدياني ومحيي خير الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله وبالشيخ رفاعي وأحمد البدوي وبالحسن البصري وكل أصفياء الله وبالشيخ دسوق سما وشاذل قدوة العلماء وبالحسن الشهير سما قد اعتصموا بحبل الله وسيد علوي منفرمي ملاذي كاكدي فرمي وشيخي تيريك فرمي وكل عرفاء الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله محمد الفيض المشهور بأستاذ بماتوري وسيم شيخ مدوري قد ارتفعوا بنور الله ولي الهند أجميري وسيدنا بناهوري ومولانا بكنوري وكل أولياء الله وأقطاب وخياري وأغياث وأبراري وقدس سيرهم باري
റസൂലില്ലാഹ് സ്വലാത്തുല്ലാഹ് സലാമുല്ലാഹ് അലാ യാസീൻ ഹബീബില്ലാഹ് ذكورا ثم نسوانا كبيرا ثم ولدانا عليهم سال سيلانا سيول من رضاء الله لتسمح كل زلاتي وتشفي كل علاتي وترحمني بغلاتي بجاه أولئك حزب الله وتوصلني لمرضاتي وتختم بسعاداتي بأفضل كل كلماتي ورؤية خير رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله وتقضي خير حاجاتي وتسكننا بجناتي بآباء وجداتي وأحباب بدين الله جوار المصطفى اللاتي بقرآن وآياتي فلا تردد رغيباتي جمالا من لقاء الله ولست الأهل للنظم ولكن صاحب الكلم علي جرى قضى الحكم فشكري واجب لله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله ومسكن ذاك كاللوري ومنصوب للنوري محمد نسل مبروري سمي خير رسل الله إلهي اغفر لناظمها وقراء وسامعها أصول فصول خادمها وكل أحبة في الله صلاة سلام من علما على طه النبي الكرما وآل صحب تم كما بدأت بقول بسم الله صلاة الله